أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وازبربا رازبرا وارا فازبرين فا وارا فا نزبر لفنا وارا فعنا وازبربا رازبرا وارا فازبرين فا وارا فع نزبر لفنا ورفعنا لم بالله كاذب كا لك لم بالله كاذب كا لك زازير كافزك رازبر ذكر كاذب كا ذكرك زازير كافزك رازبر ذكر كاذب كا ذكرك ورفعنا लक ذिक्रक। आयत पर रुकेंगे तो पढ़ेंगे वरफाना लक ذिक्रक।